دايما منوش، عن جد الاكل بيطير العقل. صحتين حبيبتي، تكرم عيونك. على قلبك. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، تفضل. لا لا، شو عم تعملي؟ ولو علي هالمرة. يا عليك يا لبنى، مو محرزة القصة. حبيبتي انت اللي بتحرزي. فعلا مو محرزة. رح اسمح لك انت تحاسبي هالمرة، بس المرة الجاية اكيد عليها. هلا زعلتي؟ بعرفك بتحرجي وإلك قصص، خلص دفعيها هالمرة، ما رح ازعلك، تكرم عيونك. طيب ماشي. حزري شو؟ شو؟ نسيانة انه انا اليوم موعدة رفيقتي ولازم اشوفها ضروري، عم فكر دق لها تليفون تجي على هذا المطعم لاني حبيته كثير. ايه okay خلص، وانا بستنى لبين ما تجي بسليكي، يعني بنطلب لنا كم طلب هيك بتسلي فيه. لا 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 حبيبتي، ما بدي انا اعطلك اكثر من هيك، طولنا، يمكن عندك شغل، اذا بدك تروحي انت روحي، انا قاعدة. okay no problem، شكرا كثير على الاكل، ان شاء الله دايما يا رب. ان شاء الله صحة وميت هنا. يلا bye bye حبيبتي. مع السلامة. شوفك. اكيد. الله يخرب بيتك مثل ما خربتي بيتي. ولي على قامتي، شو بدي اعمل بحالي انا؟ متر؟ أنا قررت ما حاسب هلا، في مجال تجيب لي كاسة عصير؟ ايه تكرم. بردقان. يعني. هاي شو لساتك هون؟ شو عم تاكلي؟ فلافل. فلافل؟ لا لا تقولي، حدا بياكل فلافل بهالايام؟ ليه شو فيها؟ لك هي الأكلة كتير vulgar، يعني هيك مالها راقية. بس طيبة. حاجة طيبة بقى. شو بكي انت، حدا بياكل فلافل؟ لك بنت راقية مثلك عم تاكل فلافل، شو هالحكي؟ هلا يميني، بدي اقول لك كلمة يا سميحة، أنا سميحة، سميحة، مالك ملاحظة إنه اسمك كتير تقيل؟ سميحة، كمان اسمك بدي غير لك إياه، مو لعبة لبنت modern مثلك. بس أنا يعني عن جد لازم نلاقي لك اسم بداله، شو هي سميحة؟ بدي لاقي لك اسم دلع بداله، ويكون كتير حلو بيلبق لك. أنا رفقاتي بينادوا لي سموحة أو سوسو. يعني هدول أحسن؟ لا اسمك سميحة أحلى لسه. خلص أنا رح سميكي، رح سميكي ميسو، أو خليني سميكي سيسو، سيسو أحلى لك. يي عن جد أنا آسف، تأخرت على تينا لأنه لازم أنزل معها على السوق. بس أنت شو عاملة المساء؟ يعني أنا بقدر أشوفك؟ لا موافقة. ألو، مين؟ أهلين لبنى، وينك؟ مستعجل على التليفون؟ لا لا أبدا. معلش تخليني لحالي شوي؟ ولا يهمك، عادي. شكرا. يا سميحة بوس ايدك، انا رح اتبهدل. لك طلعت الفاتورة 6500 ليرة، الله لا يوفقها. وانا كل اللي معي ما بيطلعوا 2500. الله يوفقك، لا تأخري سميحة، تقبريني. ايه ايه، مطعم السوار. okay يلا bye bye، مع السلامة. كله سميحة سميحة، خلوا حدا يتهنى بلقمة.